القانون هذا تاع المصالحه مدنيه، واش رايك فيه؟ C'est-à-dire هما مدوا للناس فرانك كما نقولوا حنا، وما كاينش الحقيقة وما كاينش العداله، c'est-à-dire ما بينوش الناس هذو وين راهم، ما تحكموش الناس المجرمين اللي داروا الجريمة هذه تسبوا فيهم. واش رايك يعني في القانون هذا؟ واش رايي في القانون؟ انا نحب تما يخدموها، يعدلوها normal. وعلاش نتاع ضحايا الارهاب عطاو لهم كلش؟ تاع ضحايا الارهاب عطاوهم الديار، عطاو لهم الدراهم normal، عطاو لهم طوموبيلات، ونتاع المفقودين ما عطاو لهم والو. يعني تاع الحرس البلدي وتاع الدرك الوطني اللي تسبوا في الراجل تاع العداله، normalement واش دير؟ يعني واش تطلب منها انت العداله؟ باش نطلب منها تما فهمتش انا تشدي نطلب. من المفروض العداله، هادو داروا جريمة ياك هكذا، داو راجل تاعك ياك هكذا داو، d'accord، العدالة المفروض تتبعهم، تحاكمهم العدالة ياك هكذا ولا ما؟ هذا حقك. نحب نتبعهم، لازم انا يبان، نحب يبان حي يبان ميت، حبه كبروا يبان، هذه هي. لانه التعويض حقك، بصح اهم شيء هو الحقيقة والعدالة ياك هكذا، هذه ما تفوتوش فيها يا اخي. يعني من المفروض العائلات التعويض حقهم، والتعويض مش هذا الشيء اللي عطوهم راه جزء من صغير خلاص يحكوا على الناس، d'accord. تحط هذا هي ماشي يعني تحكم. المفروض يفتحوا تحقيق بينهم الناس هذو، يتحاكموا الناس المجرمين هذو اللي داروا هذه الجريمة هذه. انا لو كان مازال هو لو كان دخل اكثر على هذوك اللي عطاوني وال misère، لو كان ما عديتوش حتى مهما لو كان هو معايا عديتي ال misère حلو ما نحسلوش، بصح دوك حسيت له وتكهرت به. نحب انا لازم يبان كبرو يبان خبرو، هذه هي. من النهار ترفد لا خبر عليه لليوم، وناضوا بعثوا لي الجدرميه قالوا لي باللي داوهم باتنا. شكون بعثوا لك؟ الجدرميه. تاع قوس؟ هي تاع كاوس. شحال بعد ما داو بعثوا لك؟ 5 سنين، 5 سنين بعثوا لي قالوا لي تجي تسنيي. واش تسني؟ كي رحت انا قلت لهم علاش نسنيي؟ قالوا لي المهم تسني. قلت لهم انا ما نقدرش نسني عليه. قلت لهم علاش نسني عليه؟ نسني عليه انا ارهابي؟ قلت لهم ما نقدرش نسني انا. قلت لهم المهم بينوه لي هاو مات، خلي حنا خا كي نموتوا نسني، راه مات حي صافي نسني عليه باللي هو أو ارهابي، وانتم تقولوا له هاي مرتك سنيات عليك ارهابي تديوه تقتلوه، تما انا شركة في الروح نتاعو. قلت لهم ما نقدرش نسني انا. دك الاخر تاع الجدرميه قال لي ما تسنيش. قلت ما نسنيش. قلت بين لي علاش نسني ونسني. اخرج، قال لي اخرج. قلت انا نروح ما راحش قاعدة معاك هنايا. خرجت لبرا ومن بعد زاد جا عاود ليا قال لي يا مدام تسني. هيه، قلت ها نسني لك، mais عطيني علاش نسني، كل بحاجة هذيك نسني لك. الا كان نسني لك هو ماشي ارهابي ونسني لك باللي ارهابي، وكان مازال حي تقتلوه تحطوه ارهابي باللي هاي مرتك شاهده عليك. قلت ما نسنيش والله ما نسني. الزرب قال لي مشي طير منا. قلت بقى على خير. جيت روحت، طولوا زادوا عاودوا بعثوا ليا، زدت رحت قالوا لي يا مدام الراجل تاعك في باتنا. قال لي وكون نكاوه نقتلوه. قلت له لقيتوه اقتلوه. قلت له زيد نقول لك، قلت له النهار اللي هربوا من باتنا، قال لي هربوا من باتنا. قلت له النهار اللي هربوا من باتنا والله هو الله في الدار. قال لي ما كانش منها والله. قلت له يا هو الله في الدار. قلت له نهار هربوا هذوك تاع باتنا، قلت له ما ديتوهش. قال لي ماشي حنا ديناه. قلت له نتوما ديتوه. قال لي والله ما غير ماشي حنا ديناه. اسمع، قلت له دي جاو ليه حرس البلديه، قلت له جابوه لكم لهنا. قلت له زيد نقول لك الحيط هذا برا مازال ما مبنيش. قلت له نهار جابوا دخلوه. قال لي نهار نكاو حنا ونوقفوه. قلت له المهم وقفوه واللي وقفتم تقتلوه ها قدامكم يقتلكم je m'en fous. قلت له انا ما عندي ما نقول لك. ها مشي. قال لي تروح. قلت انا مروحه. قلت له انتم كي تبعثوا ليا لهنا خلاص، mais لو كان نكا gendarmerie تضربني، هذا كان نشرب دمه ماشي نشرب الدم نتاعو ونفيك بدي قتلو ناكل اللحم نتاعو، حتى لو كان ما نحماش دير ال morceau تاع الخبز ونحطها في النص وناكلو. Mais الغالب ما جيتش نفيك به. شطربوني هنايا، قعدت لي شهر وهي هنايا مصوره في جنبي. Mais ما نقدرش نشوف gendarme وشوية مايل فمو، ما نقدرش. المفروض العدالة هي اللي تكفل، بصح مع الاسف العدالة ما كاينش في الجزائر. الله غالب. ان شاء الله ربي هو اللي راح يتكفل. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. تاع الناس المظلومين هذو ان شاء الله. ان شاء الله. يعطيك الصحة بزاف بزاف، ربي يجزيك. يسلمك ويعيشك. ربي يعاونكم. ان شاء الله، ان شاء الله.